السلام عليكم. السلام عليكم. اختي، عليكم السلام ورحمة الله. لاباس الحمد لله، كي داير؟ بخير؟ بخير اختي، وانت اش كتعاودي؟ مزيانه؟ الحمد لله. اسمح لي الحبيب، انا ما مركزاش معك بالمره. مركزه مع البوطه شاعله. علاش اختي مركزه؟ شيك ما كاين باس. شوية خايفه، stress. ويلي، لا stress ولا تريس ولا. بلاتي. ولا. بلاتي، انت يلاه respirer، شهيق زفير. طبيب حتى ديال التنفس. طبيب شوي والله الا كدير تبعاتك. تبعاني. رضا. نبيل. رضا، غتولي غادي بينا لشي بلاصه، حنا فين؟ شهيق زفير. اختي العزيزه، كي دايرة؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. مرحبا بك. ما عندك لاش تبرزطي، ما عندكش le trac، ما عندك والو. شوفي، كاين والو، خلي قلبك شجاع. حنا راه غير ضاحكة مع اخوك وناشطه معاه. عيطتي باش تفرحي ويسمعوا الناس الصوت ديالك ونفرحوا معاك. عواشر مباركه، وغسالات كملتوا الحولي ولا مازال؟ دويش من كتفركي. مازال. ما تقولش الحولي باقي كيدور عندكم في الثلاجه. باقي كيدور. تبارك الله، انتم عائلة يلا ركبتوا الفم، وقيله كلشي مركب الفم. لا. خلاص، الحولي ما يضربش عندكم اكثر من سيمانه. سميه بعد السميه، سماك الله. خديجه. خديجة منين؟ خديجة منين؟ من سطات. خديجة من سطات، يا سلام خديجه. oui. اللي ما عندوش سميتك خديجة خاصو يعلقها في الحيط. داكشي اللي كاين. كاين داكشي اللي كاين وتثقفنا. عاجبك راسك؟ كيفاش داكشي اللي كاين؟ عاجبك سميتك؟ bien sûr عجبني راسي. الثقة في النفس رجعت شي. ملي كنشد شي حد انا وكنعطيه الثقة كامله، هادشي اللي كيطرى ليا معاه. انتم تقطع عليها. لذلك بصح تكون عندكم ثقة في النفس، بصح تكونوا كتعرفوا شنو كديروا، كتعرفوا شنو باغيين، كتعرفوا الاهداف اللي باغيين تحققوها ان شاء الله وتوصلوا ليها. كلشي غيمشي مع رضا الوالدين والجد ديال الله سبحانه وتعالى معاك. قد ما انت زوين ربحتي، قد ما انت خايب بربي لا طفرتي. سير على الله سي، ندوزو نمر. اعطينا سيدي شكون اللي كاين. سير سير على الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اختي لاباس عليك؟ انا دائما عنصر نسوي، انا عندي منتخب ديال النسوي. اختي لاباس عليك؟ هانيه؟ اش كتعاودي؟ الو. كي غدا مع الوقت؟ الحمد لله. الحمد لله والشكر لله. اختي، كنسمع هذاك الضحك والغوات، شكون اللي كاين معاك في الدار؟ كاين حتى حاجه، التلفازه اللي كتهضر. التلفازه كتهضر. واختي قول لها تسقل، قول لها تسقل شويه، راه حنا كنتكلموا معاك. شرفينا بك بنت الناس. معاك شيماء. انا ما نقولش قول لي قول لك، انا كنهضر معاكم شويه، فيقوا معنا الله يرحم الوالدين. معايا شيماء، اش من مدينة؟ خميسات. شيماء من الخميسات، مرحبا بك على اذاعتك شدا FM. ربي يخليك. ومرحبا بك عند خوك الحبيب. ربي يخليك. هو الله يفرحك والله يسهل عليك، قولي امين. امين. امين يا رب العالمين. ايوا اختي، اليوم طليتي علينا الطله الخفيفه، قولي بعدا واش باغا تسلمي على شي حد ولا باغا تحلفي على شي حد؟ قولي لي. لا لا، ما بغيت نسلم على حتى واحد، بغيت غير نهضر معاك يا حبيبي. الله الله الله، العزة العزيزه، وشكرا لك. لا اختك اختي، والله يفرحك في هذا النهار. تهلاي في راسك. الناس الخميسات تنقول لكم شكرا شكرا شكرا.